لاباس عليك؟ الله يحفظك، الله يكبر بك. ودابا نشارك معكم ال cadeau اللي جاب لي مسكين، اللي غادي نشاركوا معكم فيديو ان شاء الله. الله يحفظك ودي. هاي تبارك الله ما شاء الله بلجيكا. ها نشوف كاع المدن تبارك الله تسالم، اي مدينة تسالم تبارك الله كي partager معك. هذه من بلجيكا، لوكسمبورغ، هولندا، المانيا، ايطاليا، سويسرا، فرنسا، اسبانيا، المغرب. المغرب تبارك الله كلشي. ان شاء الله نديروا ان شاء الله نمشي في افريقيا ان شاء الله يا ربي، بحول الله ان شاء الله. يلا ان شاء الله نتوفقوا ان شاء الله. يلا الله يحفظك. عمري ما ركبت هذا الشيء تبارك الله عليك. تحضرش لك تما. دابا شنو الوجهة ايوب؟ الوجهة ان شاء الله الحسيمه ان شاء الله، جزيرة بادس نكتشفها ان شاء الله. يا ربي يطلع الفيديو ان شاء الله بحال ديك الجزيرة دخلت لها في الحسيمه ان شاء الله بحول الله. شوف نديروا l'autoroute. l'autoroute ان شاء الله، l'autoroute حسن. باش فريو حتى لتازا، من تازا نخرجوا على اكنور. صافي مزيان. هذيك الطريق زوينة راه صايبوها. صافي يلا بسم الله، توكل على الله. توكل الله بسم الله. سيلفي عمرت؟ لا نشوف غادي سيما لا طيب غير مرحبا خويا، مرحبا بك. الله يرحم والديك. طريق السلامة. مرحبا. المهم الدراري دابا راني داخل، ها هي الدرون غتبعني، ولكن راكم عارفين الدراري دابا هنايا بنادم كيهضر بزاف، نقدر نوصل للهضره فهمتوني. داكشي علاش داخل وما مرتاحش. ان شاء الله بحول الله كلشي في يد الله. انا غادي ندخل غنضرب لها الدورة من الليل. ها هو شي داير الاله راه كضيع عليها هو. يا الدراري. هنا الدراري والله ما غادي محاولة. بالله لو وصلت لتما الجزيرة باقي لي تقريبا شي 40 متر باش نوصل، وما بغاش تخدم لي الكاميرا وعاود رجعت. علاش؟ ما غادي ندخل تما، ما عندي كيفاش نصور، ما عندي كيفاش والو. هانتوما غادي تسمعوا الصوت كيتقطع في الفيديو، راني كنهضر فيه ولكن الصوت كيتقطع في الفيديو بحال ال baffle تخسر. ولكن دابا راه شاد، دابا راه مابقاش كاع باش تخدم ليا كاع، دابا راني في الدار مابقاش باغا تخدم ليا. المهم احسن حاجة.